باغية ديري كيما تبغي انت ولا؟ يا لو كان في الاول قلت لي انا ما نطبقش احكام، انا ما نلعبش معاك، ما نلعبش معاك. كون قلت لي ما عطيني نطبقش احكام. ما نزيدش معاك. اسمعني اسمعني، انا نطبق احكام ولكن حيد لي ديال الواقفه، حيد لي ديال الواقفه. ما كنوقفش انا في الاحكام، معروفة ما كنوقفش. قلت لك لا، وانا واش دخلني فيك انا معروفة ولا ماكش معروفة؟ انا ما نحوش عليك. انا انت كي تقولي انا معروفه، انا ما نعرفكش، jamais سمعت بك. انا المهم طبقي لي الحكم تاعي والله يسهل، هكا نعرف. قلت لك دوشي، ما بغيتي تدوشي. قلت لك وقفي، ما بغيتي توقفي. واش راكي باغية انت؟ OK نوقف وما نبان، نوقف ولكن ما نبانش النص التحتاني، ما نبانش. ايه، ما فيهاش معاك، ما فيهاش. من اليوم فصاعدا اللي تطلع معايا، من اليوم فصاعدا يلزم لي قبل ما نزيد معاك جولة تنفذي، ما تنفذيش ما نزيدش معاك الجولة، فهمتي؟ انا حسبتك انت عندك كلمة، بصح انت ما عندكش الكلمة، ما عندكش كلمة انت. أنا قلت لك انا عطيني احكام محترمه، يعني ما نوقفش انا، ما نبقاش نبان تحت ديالي. اعملي هاك وقولي تحيا الجزائر. قولي تحيا الجزائر ثلاث خطرات، ثلاث مرات. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. برافو. هيا معلش. الحر غير حلينا وتكفح عليا. لا لا، ما تاكليش الحار دروك. انا كي حييتي الجزائر هنا على البول حار حار عليه قيسي. علاش؟ انا نحب الجزائر والله العظيم الا نحبهم قسما بالله ونموت عليهم. احنا فاني الصراحة. نحبوكم. علاش؟ احنا فاني نحبوكم، احنا فاني نحبوكم، بصح عيتيني من مخي، ما بغيتيش تطبقي لي الاحكام، عيتيني. مدلولاش هي الكلاب اللي غيقولوا لي مدلوله. الجزائر خوتنا، علاش كمدلوله؟ لا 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 لا. علاش؟ لا. خوتنا. أختي. بشر. انا اخوك وانت اختي، ورانا نلعبوا فقط، ما كان والو بيناتنا، صافي كيما الحليب. خليهم يقولوا عليك مذلوله، ما تصنتي انا غندير لهمش. لهم متابعه وبوجمعه بوجمعه، انا ندير لك متابعه باش يقولوا لي مدلوله. يلا يلا موتو. هاي هاني ديري متابعه وانا نضرب ندير لك وتبقاي تلعبي معايا وقول لهم موتو، قولي لهم. موتو، تحيا الجزائر.